عمرت براد ديال اتاي، كليت شويه. الكرش ملي كتشبع كتقول الراس غني. بقيت كنخمم ويطيح عليا واحد ال plan. دابا ان شاء الله غادي نهبط للبحر وغادي نمشي نصيد ان شاء الله، وغادي ن partager معكم اول باول. قلتها للمجيد، تا هو عجبو الحال، قال لي يلاه نفوجو نهبطوا للبحر. شدينا الطاكسي، المهم الطاكسي تقام علينا غالي شويه، ولكن ملي وصلنا لقينا الليل في العشيه، الجو كان شوية مزيان. جلسنا شوية في ال gazon، بقينا كنتناقشوا، المجيد عجبو الحال، ضحكنا شويه، جبدنا الصناره. المهم لحناها، عيينا نتسناو ما جابش الله، طاحت لينا الطعمه. عاود تاني غنعاود نركبوا الطعمه مرة اخرى. والمهم درنا الطعمه بهذاك الكانبا، واخا ما كليناهاش حتى حنا درناها الحوت، رميناها في البحر. عينا ما نتسناو ما جابش الله التيسير. المجيد تا هو جرب حظو، واخا ما شدينا والو، ولكن كنا فرحانين، حيت ملي كتمشي للبحر كتنسى جميع الهموم وكتجيب واحد العقلية mentalité واعره. بقينا تما تصبح علينا الصباح، كما كتشوفوا طلع النهار، الاجواء واعره. صافي ديك الساعة جمعنا ال paquetage ورجعنا بحالنا.